رجعت لها وقلت يلا الصلح خير، وقلت ما خشن الروح على خلها. بعدني العشرة بيهم ضال دخان، واقول من ارجع العشرة اشأللها. تخيلت من اجيها قبالي شو تقول، واذا دمعت يمي ايش راح اقلها. قدرت ابتسامتها على ملقاي، وبديت ارسم على الواهس شكلها. دعت لها نهر شاربني الفراق، الله، وطيت الليالي دموع كلها، الله، وانا ما ابي اذوق الموت مرتين، وانا ما ابي اذوق الموت مرتين، وحكاية الشام مو حملها. اي والله. اخذت لها سوالف صوغه وياي، بس ما اعرف من نوصل شكلها. ومقابل صوتها ونبرة هوى وشوق عن راحة البال تنازل لها. رجعت وكون ما راجعت من بيت، قلت يا ريت لو ما واصل لها. فهمت طيبتي وشف الصلح ثار، وتصورت راجع حتى ذلها.